نروح الى خبر عاجل وخلنا نعرف شنو هذا الخبر. خبر عاجل ومجموعة بطاقات. خبر عاجل اجاني لبعدك يشير، خبر عاجل اجاني لبعدك يشير، وروح لشوفتك مشتاقة هسه، يعني تريد تبعد وانا مشتاق، كان غير الطريق دموعه تلسه. خبر عاجل اجاني لبعدك يشير، وروح لشوفتك مشتاق هسه، يعني تريد تبعد وانا مشتاق، كان غير الطريق دموعه تلسه. يا جيت بوقت بشحة احباب، وكنت قبلك معاشر ناس نحسه، ولو سووا فضل وتعرفت بيك، يلي وياك التعارف عيد احسه، وبعد ما عرفوني تولعت بيك، بعد ما عرفوني تولعت بيك، واللي تولع بمثلك تظن ينسى. طبعا لازم يراجع اطباء حتى يحاولوا له بألف جلسة، وحتى يحاولون بلكي ينساك، وذا كلش توازى وينسى نفسه، وحتى يحاولون وبلكي ينساك، وذا كلش توازى وينسى نفسه، ممكن ينسى نفسه وجائز يكون وما يعوفك أبد يلصرت نفسه. ومن تحكي انت شاعر ممكن ينسى نفسه وجائز يكون وما يعوفك أبد يلصرت نفسه، وإذا يقترب منك ينتعش حيل، لأن يمك حياته تصير ونسه. ومن تحكي انت شاعر واني جمهور دي سمعنا غزل لطف الجلسة، يا فلاح العشق والواحة القاع أريدك للعشق تغرسها غرسة، يا اللي بحبك طحت، يا اللي بحبك طحت مو مرة مرات، واللي يطيح بمحبتك ينسى كل شي. قلت أغمض العين وبلكة تنساك، لقيتك بين عيني وبين رمشي. إذن صرت انت كل شي بعمري يا هواي، إذن صرت انت كل شي بعمري يا هواي، وما أفكر بغيرك وانت أهم شي. وإذن وبلا مفر ببعدك الموت، وإذا رايد نموت تفن وامشي. واريد تخط عبارة بين قوسين، مات من العشق خط على نعشي. يلي بحبك صرت مطلوب ثارات، يلي بحبك صرت مطلوب ثارات، وبأي لحظة ممكن اغتيالي انت واصدقائك موتي تردون. عراف العصر كل شي حكالي، انت واصدقائك موتي تردون. عراف العصر عنك حكالي، وقالوا لاصدقائي تعوفني تريد، قالوا لاصدقائي تعوفني تريد، وتنسى مسامر وسهر الليالي. وقلت لهم ابد ما مفكر انساك، وابد غيرك شخص ما يجي ببالي. قلت لهم ابد ما افكر انساك، وابد غيرك شخص ما يجي ببالي. ولا تدز لي رسالة، لا تدز لي رسالة تقول مشتاق، وترد وتقول اريد امسح حروفك، لان احتار والله احتار اعوفك ابقى وياك، بس بالحالتين انا اريد اشوفك. وبعدني ما عرفت شبيك ما بيك، روحي والقلب صار ضيوفك، غير اقدر اعوفك حتى انساك، كون اقدر اعوفك حتى انساك، وكون اقدر اعوفك حتى اعوفك، وانت اللي يحبك حلم ينساك، يظل بروحه يتمنى يحوفك. واذا بعدك امان، اذا بعدك امان ويمك الخوف خيولي الامان، نريد خوفك. اذا بعدك امان ويمك الخوف خيولي الامان، نريد خوفك. يا من لحظات خيولي الامان، نريد خوفك. اذا تبعد اطلق الدنيا مجفاك، واشوف الناس كلها بعين شمات، ومن ترجع لطير من الفرح بيك، مثل نائب فايز بانتخابات. من ترجع له طير من الفرح بيك مثل نائب وفايز بانتخابات. يا من لحظات ما اصبر بلياك، يا هاللحظات ما اصبر بلياك، واذا تبعد او نون الحمامات، واغمض عيوني اغمض عيوني واحلم جن وياك، واذا وعونا اقلهم لا حرامات، واذا اشوفك اطير من الفرح بيك كأني من السما وشايف فراشات، واذا سألوني عنك فعلا اهواك، اقول منين اعرفك لا اشاعات، لان تعرفني مو تعرفني خاف من الحسد حيل، ولذلك اغالط بالاجابات واقلهم ما اعرفك، اقول منين اعرفك من يسألون، لكن ودي اقول انساك هيهات، ومن نتلاقى تعتب ما تجي شبيك، ويسألونك علي وتقول بالذات، من نتلاقى تعتب ما تجي شبيك، ويسألونك علي وتقول بالذات، واجي وين بابك اقعد ليل ونهار وتفوت على بابي وتعجيات، اجي وين بابك اقعد ليل ونهار وتفوت على بابي وتعجيات، ويسألون عليك ايش مالنا هواك، واقلهم شي وفي، اقلهم شي وفي وما عنده زلات، وإلك وحدك انكتبن، إلك وحدك انكتبن مو إلى الناس. خبر عاجل ومجموعة بطاقات.